السلام عليكم l'équipe PBDZ، صحة فطوركم، صحة سحوركم d'avance. هاي دخلت السلعة بزاف شابه. تا غدوه نكونوا le 5. ان شاء الله الاربعاء غدوه. الاربعاء le 5 افريل. افريل هكا سومه 100000، prix imbattable ولا اروع موديل، بزاف شباب ليك في اليدين مش مخدوم، سومه 100000 برك. هكا عندنا deuxième modèle تاعو من دوك نوريكم les couleurs تاعو كامل شابين، سومه شابه تاعنا يحسبوا فيهم 130 140. وهذا موديل بزاف شباب جاي في القصير في ال midi، هكا ليك les couleurs تاعو كامل شابين، 100000 برك، 100000 وتجوزي ليه présentable. كي تلبس هذا يزيد يبان مليح، شايف هكذا ويبان شباب، تسمى يزيد تلبس sportif. حاجة شابه بزاف، les tailles standard تاعو، السومه 100000. هكا les couleurs واش فيه؟ شوف فيه ال rose، فيه ال vert، فيه ال rose، فيه ال vert، فيه ال noir تاعو، فيه الروج، فيه ال jaune، فيه ال vert، les couleurs كامل شابين و finition bien finie. انا ناكدو لكم على ال finition. هكا هاك 100000 برك، 100000، 100000 وتلبس. زيد واش عندنا؟ روبا 38 اللي حوسوا عليها، اصبر في هذه 8000، خلينا منها هذه واحد لكم، هذه تاع 100000 هي دخلت بقوة، السومه 100000 برك. شوف على الموديل برك، هذا يجي فيه خفالي هنا ما يتفتحش، خفالي جو ديكور شباب، فيه حزام من اللور اللي شات تلبس 100000، روبا ب 100000 بزاف شابه، السومه اكد ليها على les prix. هكا les couleurs ها واحد ليك، فيها ال noir، فيها الباج هادي، فيها ال bleu، فيها ال gris، فيها ال noir، فيها ال jaune، وفيها ال noir. زيد عندنا ال rose، ندخل لكم حبه في ال rose، افتح لهم حبه في ال rose. ليك les couleurs روبا بزاف شابه، السومه هادي شوف ما جاي قصيرة ما جاي طويلة، ما la cheville تحبس، السومه 100000 هكا prix ولا اروع، 100000 100000. ليك ال arrière تاعها فيها في ال arrière، فيها في ال avant، فيها les motifs يدبلو، شايف سومه 100000 برك، prix ولا اروع في brun، حاجة شابه قماش تاعها بزاف شباب. زيد ليك les couleurs كاع هادو ما les couleurs تاعها هكذا. زيد موديل في ال grande taille تاع 130 لو دخلت بقوة بزاف شباب، اكد لي على ال motif، ليك ال motif اللي دخل فيه هاد المرة، ليك ال grande taille ب 130000، هادي نهار ستاليناها خلصناها كامل الله يبارك. ورينا كيفاش مخدومة، ليك عريضة، ليك اليدين تاعها شحال عراض، السومه 130000، السومه بزاف شابه، prix ولا اروع. هادي الله يبارك نهار ستاليناها خلصناها في نهار، وبزاف اللي جاو ما لحقوش بها. ليك لهنا في اليدين شحال جا عريضة، هنا تزيد خصها علاش نكوبيو، شايف ليك les couleurs شحال شابين، نوريكم ما فيه لي هكا les couleurs كامل شابين وكامل مخيلين، السومه 130000. السلعة هادي راهي disponible غدا ان شاء الله. كاين بيجاما satin demi-manches اللي راهم يحوسوا عليها كامل دخلناها لكم، راهي disponible، والسومه حكي لها السومه تاع بيجاما تاع ساتان، دوك نلحقوا ليها نوريها لكم. هكا ليك 130 برك، هادي تاع 100 تاع. زيد واش عندنا؟ عرفتو عندنا هنايا، عندنا الروبو وعندنا جابادور. احكي لي على السومه. الروبو شحال نديرو لها؟ 130000 برك، 130 130 prix ولا اروع، prix imbattable. وري لهم شوف كاع اسمو شو يسموه العقاش هذاك مخدوم ليك، هذا شابو، السومه 130000 وال prix imbattable. جابادور كيف نرحوه ولا؟ ارحي ارحي ارحي، اصبر شو هذه الجبة كيف كيف طويلة، اصبر شو نكملوا لهم على les couleurs. شوف فيها ال bois de rose، فيها ال vert، فيها ال grenat، فيها bleu nuit، فيها ال saumon، فيها ال bleu. دوكا نروحو لجابادور، جابادور نرحو لهم 140. ما كانش جابادور اللي يدير 140، حنا عندنا راه disponible 140000 موديل بزاف شباب جاي في ال simple وحاجه شابه، les tailles تاعو standard. هاك جابادور بزاف شباب présentable، السومه 140000 برك، ليكستروا تاعو كش مخدوم من تحت. هاكا هذا غدوه ان شاء الله نحطوه في الماكان نصوروه، لا كفانا الوقت نحطوه لكم ان شاء الله. ليك bleu nuit، grenat، bleu، bleu jean، saumon، bleu vert، les couleurs كامل شابين. زيد لحقنا البيجاما normalement satin demi-manches هادي، والله اعلم. درت commande هي demi-manches هي دخلت. السومه 150,000، prix ولا اروع، prix imbattable. demi-manche راهي grave غالية هاد العام، دخلت غاليه. السومه تاعها 150,000. les couleurs quantité ما كاش بزاف، ديروا حسابكم. les couleurs فيها ال saumon، فيها ال grenat، فيها هاد ال rose، فيها ال rouge. les couleurs كامل شابين تاعها، فيها ال bleu roi وفيها ال noir. les couleurs كامل راهم disponibles. السومه 150,000، prix imbattable. الحانوت جاي في رويبه en face ظريف محمد. رانا نفتحو من 9:30، من داك 9:30، من داك 10 حتى مول العصر، حتى ل6 هكا. مرحبا بكم.